إذا الفاتيكان بده رئيس ماروني ليعمل له تجربة تعايش بين الإسلام والمسيحية ونرجع ندفع ثمنها كإسلام وكمسيحية 100,000 قتيل، يعملوه بابا عندهم ويعملوا تجارب قد ما بدهم، نحن ما رح نقبل هيك رئيس.